السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية برحب بكم على قناتنا، قناة تطبيقات اندرويد على اليوتيوب، وهي ايضا صفحتنا على جوجل بلس والفيسبوك. النهاردة ان شاء الله معانا برنامج آية لسماع وتحميل القرآن الكريم. طبعا موجود برامج كتير قوي لسماع وتحميل القرآن الكريم، لكن هنشوف مع بعض برنامج آية يختلف ويمتاز عن هذه البرامج في ايه. وصف البرنامج على جوجل بلاي: آية هو تطبيق لسماع وتحميل القرآن الكريم لعدد من المقرئين المشهورين، ويتميز تطبيق آية بعرض كل آية عند تلاوتها، مع إمكانية عرض آيات كل سورة واختيار الآية ليستكمل القراءة منها. يوجد في التطبيق خيارين، هما الاستماع عبر الإنترنت أو الاستماع من الصورة المحفوظة مسبقا. بعد تنزيل وتثبيت البرنامج من جوجل بلاي، فتح اختيار اللغة طبعا بيظهر الاستخدام للمرة الأولى اللغة العربية. هنا ده شرح للبرنامج. هو البرنامج مش محتاج شرح، وانا مش منزل الفيديو ده كشرح للبرنامج، ولكن كمشاركة في نشر هذا التطبيق العظيم، واتمنى انه يوصل لكل الناس. هنا طبعا في الشرح ندوس على اسم الصورة لاختيار صورة اخرى، او فوق يمين ويسار الصورة لاختيار الصورة التالية او الصورة السابقة. وهنا الأيقونة دي خاصة بتحميل الصورة الحالية. هنا أثناء تشغيل الصورة، هنا رقم الآية، ندوس على رقم الآية ونختار رقم آية تانية، وهنا سابق وتالي على يمين رقم يمين ويسار رقم الآية. وصورة المقرئ تقدر تختار منها مقرئ آخر. التالي دي صورة البرنامج بعد الفتح. هنا نلاحظ بسم الله الرحمن الرحيم مش واضحة، الخط مش مناسب للجهاز، ففي الإعدادات نختار نوع الخط. اختار نوع الخط اللي يناسب جهازك، زي دلوقتي بسم الله الرحمن الرحيم واضحة، اللي في الوسط دي مناسب جدا مع جهازي. اختيار المقرئ، أنا اختار أحمد العجبي. صورة الفاتحة، نقدر ندوس على صورة الفاتحة. هنا نختار أي صورة عايزينها. ده اختيار كل الصور حاليا. الاختيار التاني الصور المحفوظة فقط، زي دلوقتي دوس على اسم الصورة يجيب لك الصور المحفوظة حاليا. صورة الفتحة، الأيقونة بتاعة التحميل دلوقتي مش موجودة عشان الصورة دي متحملة. فاحنا هنشغل دلوقتي ونشوف تناسق عرض الآية مع تلاوتها. زي ما شفنا حاجة ما شاء الله كويسة جدا. في هنا الصور المحفوظة، هنجيب كل الصور عشان نشوف أيقونة تحميل. صورة الناس مثلا، جري الاتصال، زي دلوقتي ظهرت أيقونة التحميل، ندوس عليها بالفعل في شريط تنبيهات جاري التحميل. في الإعدادات كمان تحكم في حجم نص الآية، تقدر تختار الحجم اللي يناسبك. وفي حجم نص الترجمة أو التفسير، ده طبعا بعد تحميل ملفات الترجمة أو التفسير. البرنامج ما شاء الله رائع، وأنا بشكر قائمين على هذا البرنامج، وأتمنى أكون أفدتكم، وإن شاء الله استنوني في شرح برنامج جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.